maar jongen, wat af maar. Maar ze maakt het niet. Ik wil raf, jarhak. Raf, jarhak, la men shad. ولا الطاوه تلمه سجيركم يا ابو الحسنين واحد بثر واحد ينسفك دمه لان كلهم يقول امر الله امر الله وقدر مكتوب وانت اعلم بامر الله يا ابو اليمه لو ان نعود للتاريخ ونبحر ونقرا اشكتب من هلكه لو ان نعود للتاريخ ونبحر ونقرأ إيش كتب من هذا الحدث ألمة نقرأ نشوف كم صارم صعد بالحق وكم صارم نزل من برقع بظلمة ويا مجموع صارت للخلق محراب تساجع عروض المنفجعين بالأمة ويا مجموع يذكرها بأسد تاريخ حد السيف ينقط الجرح سنة جرحك فزز بروحي عصب للغير وحز الامر كله فار ويذزنا يا ابو السلطان جرحك خلى بي جروح تبدي ما برت بمشاعر تبدي ما برت بمشاعر محتكمه ثورة انت وفكر متجسمك للقاع ومنك هالانام الفكر تتعلمه ثورة انت يا ابو الحسنين والثوار انت لهم هداية ومعج والحكمة وبيك رموز ما يعلمها كل انسان بس الباري الاعلى الذابك بعلمه انت الصارم البتار ما تنضر يشهد لك الباب ومرحب وظلمة وتشهد لك الرماح الشارة القرآن ويمناك الكريم على الكفر نقمة صحت بيهم أنا الناطق من القرآن وابن العاص ما لم الشرق شمة هديا توهداك البائل المخلوق انت القدس منه ارتشع بالظلمة شقت فجر انت وصابع الدنيا كل الفجر ياهو اللي يقدر يضمه لا قل لي الفجر ياهو اللي يقدر يضمه هويتك يا ابو الحسنين واليهواب يفخر بيك عملك فخر هالامه هويتك يا ابو الحسنين والهاوي دوم يدور لليهواب ويخمه حبيتك علي واللي يحب معذور لو يفدي اللي يحبه روحه وجسمه انا الضايع ولقيتك لقوة المخصوص ويحظى برحابك فرحتك عنك يقول وشفتك حرث هادي يستدل عليك كل من ضاع عن الحرثات من جدمه دخل بيدي يا ابو اليمه وأبو طارف ديارك ضايع الولمة ما من غيرك اتنخاه شوف الدين صاير للوشر طعمة اتنخاك حيدر والأنام بعوز وما من غير شفك يرفع الغمة هل الحاضر الشدات احضرها دنيانا تراها علينا متجهمة يا ابو الحسنين تقديرك حلك ويصيح مهضومة إلى ما تضم هالأمة ودوم الدهر بيكم يحتمي الوجدان ويدوخ برحلة الظلم والجومة ياهو من أبوكم ينتفض للخير وبدروبه يتوذر على الأرض لحمة هلاك الطف شاهد والمدى التاريخ بجبين الدهر محفوظ اللسمة صرخ سبط الإمام بعسكر الأشرار احنا الحق وصرح الباطل انهدنا احنا نذور هذا الدين نموت احنا بس لا ينفلم فلم الغرب جاك يا شمس اللي ما تغيب يا نهج الهداية العالي بنجمة نغرب جاك واحنا العهد وياك ناخي الباقي كون بصير هالقسمة
يا ابو الجود جيتك رافح بجودك، انت الكرم وانت الجود والرحمه.